غادي نفتح واحد القوس على قضية هاد المسائل ديال الدعم، نشرح لكم شي امور باش تفهموها. الدعم مخصص ديال هاد 50,000 ريال لانه فيه des tranches، فيه واحد تنعالجو دابا الملفات ديال الدعم ديال 50,000 ريال، وراه ديال 2 المليون جايه، وها ديال 8، بزاف الامور جايه. واللي في اخباري ولكن مازال ما تاكدت منه بانه حتى الناس اللي متضررين، اللي ماتوا ولا كاين واحد التامين على الكوارث الطبيعية اللي بدا في المغرب، واول خطره غيطبق في المغرب ان شاء الله بفضل التعليمات ديال سيدنا الله ينصرو اللي عاطي الاهمية القصوى للمتضررين وهذه العملات المتضررة وتوجيهاته النيره وتوجيهاته السديده. الحمد لله وصلنا وتمكنا باش نحن نوصلوا لهذا المستوى اللي حنا كنجتمعوا فيه وحنا كنديروا كنأسسوا المؤسسات الجديده. هذا الطالبة والسيد العام اللي زاركم اليوم مع السيد الوالي راه عطى شروحات كثيرة في هذا المجال، المجال ديال الدعم ديال 50,000 ريال. واللي جاه الكود مزيان، اللي ما جاش الكود وبان وضحت له الدار 100% ولا راه غيجيه الكود. راه هذه امانه نوصلوها لكم، راه الكل جاي لكل واحد. راه كان اللي يشد 100,000 ريال البارح، كان اللي يشد 100,000 ريال اليوم، يعني شهرين. راه حنا باش نوريكم واحد القضية باش تفهموا كيفاش كدار هذه العمليه. حنا حسينا درنا الاحصاء الاول، عندكم الاحصاءات ما تشرحي مسكر الاحصاء مزوارو. لو قلنا الاحصاء مزوارو يلاه الا الزلزال اشكون ماسي زون التمغره زون العزال دادين بنادم متسكره غير وحده نغير وهاد كله يتلف، كله يتلف ويسناو ولا غير ال portable دادين الصباح ماني تخير ماني اتي تا يوقع الزلزال إدرا 11 نغير اتي زريق كنا عسلنا لا ولا ما نسكر ولا دار. ولكن ضد الدولة كل الأجهزة الدولة لا دغيا ما لا كله تسنتاف نقول تتبدل هاد les généraux جنرالات اش كان الوزراء اش كان الوفود العسكر او مني من البحر تجي سكينة البحر اللي كان صدري. اذا انا شفت الدولة دوز كل ما يخصني لا غدي في ظرف 24 ساعة يدار السبيطار militaire التوجيهات ديال سيدنا الله ينصرو. اذا راه كل الدولة دارت العملية ديالها. بقى هذا الصرف ديالها في 2500 درهم هو مخصص للناس اللي صدرت قمني ماشي من الغدار البيضاء يريم بس غلقنا من كل الطلبات المتزله نجمع كله ام سيزي اشكون ام سيزي لنا البيسيات من الداخلية المعطيات الناس افن يعني لا فاز يا مزيقاري نقول كل يا العدل مبني نسنت الغبرات نسنت الدار البيضاء شكون غير تقي نسمة ونسنت بدون سود غنسنت في النار نكون يغدو المشاكل دون التمزيقاري. اذا عندنا الدولة ما يمكنش القضية ذاتي لي انسكر لانه لو قلنا ودار غير اللي ما المجال ما غنزيد زراوه ولا خصنا مقارنة مدنا جرحان مدن كذا منا ارى نزري كل المعطيات، نزري كل المعطيات الداخلية تساترس في قريب وليت نمزح ولا هو دار لي المشكل يمسنا تيمزح حرام. ثانيا قلنا اللي زرانا لنا عاتي حتى مراكش جات طنجة حتى قلت مراكش كذا نحبس يميك لو قلنا نحبس l'école على اساس انه infiltrer انسكريمي. حنا فعلا انا غتاز ندري كل تلوات تحتاج 100 200 يزيد زير كل ما يزغن دراسة كمي جزئيا او كليا هذه لا يستفد 100% او تقصد. ولكن فهمتني كل ساعة غير نحن الصباح، كل ساعة غير نحن الصباح. الدولة سي التعليمات سيدنا الله ينصرو وزير الداخلية يتصل شخصيا بالسيد العام الناس هاتورين كاين امكانية يتوضلات غاية ما كاينش الظلم.